علاش طلقت؟ حيت المراة قالت لي انا ولا امك، قلت لها بطبيعة الحال امي. كنت كنقولها لها ديما. وهاد السؤال حشومه يتطرح، لان الجواب ديالو باين. ولاد الناس راه يختاروا والديهم بطبيعة الحال. المراة راه ممكن تبدلها، عندك صاحبتك ولا عندك مراتك، راه كاين الطلاق وكاين الفراق، ممكن تبدل مراة بمراة، ولكن امك راه ما يمكنش تبدلها بمراة اخرى، راه ما يمكنش. واش انت تقدر تبدل امك بمراة اخرى؟ ما يمكنش، من المستحيل انك تبدل امك بام اخرى، ما كايناش هاد القضية، ما عمرها توقع. اذا هاد السؤال ديال انا ولا امك حشومه يتطرح، لان الجواب ديالو بالنسبة لولاد الناس باين، هو غنختار امي تبقى معايا. ما يمكنش انا غنلوح امي ونشد مرتي، راه ما يمكنش، راه نبدل مرتي ب4 المرات وما يمكنش نبدل امي. فانا ملي كنت ساكن في دار كبيرة، ملي سهل عليا الله قبل ما نتزوج خديت دار كبيرة. هذيك الدار كبيرة ما غنسكنش فيها بوحدي، قلت انا نجيب الوالدة والوالد يعيشوا في هاد الدار كبيرة، يتفتحوا كما رباوني وقراوني وتعبوا عليا. جا الوقت انني نرد لهم. جبت الوالد والوالدة سكنوا معايا، لانني عندي خوتي مزوجين بديورهم، بنات وولاد. اذا انا ملي خديت دار كبيرة شنو درت؟ ما خديتش دار فيلا ولا خديت، انا كان الحلم ديالي انني ملي غندير الفلوس نشري فيرما، هذا هو الحلم ديالي، ونسكن فيها. فيرما خارجه على المدينة عيب واحد شوية، يعني عندك واحد بعض الدقائق راك انت في المدينة في خدمتك ولا شنو كدير، يعني ما عنديش، ما تجا الوقت بعيد، يعني الفيرما اللي خديت راه ما بعيداش على المدينة. درت فيها بزاف ديال البيوت، فيها la piscine، فيها جرده كبيرة، يعني الخير موجود. علاش درت بزاف ديال البيوت؟ باش اختي ملي تجي هي وراجلها يلقاو بيت ديالهم، باش خويا ملي يجي هو ومرتو يلقاو بيت ديالهم، عندهم الاولاد كاين بيت اخر، يعني كثرت البيوت. حتى الفيرما درت فيها deux étages، لتحت درناه فيه كوزينه، فيه الشقة، فيه صالون كبير، فيه تخرج للجرده، فيه كلشي. والفوق درتو بيوت بالبالكوات، يعني ملي غيجيو خوتي بعيالاتهم ولا خواتاتي برجالهم ولا بولادهم عندهم فين يجلسوا، يجلسوا شحال ما بغاو، دارهم هذيك. ايوا تزوجت وجبت المراة، قلت لها هاش كاين هاش كاين، راه كاينين والديا، راه عندهم بيت ديالهم، راه الدار ديالهم. باش نقول لها داري وانا مجلس معايا والديا، حيت ما يمكنش حتى هاد الكلمة ديال مجلس معايا والديا راه حرام تقال، دارهم هذيك، حنا ساكنين هنا كاملين، رزقنا كاملين، هذا انا هكا داير، انا هكا تربيت. ملي جبنا المراة داس واحد الايام قلت لها ما نولدوش في الاول، يعني احنا مزوجين ماشي غير تزوجنا الي à l'attaque نديرو الدراري، ولا ما تفاهمناش من بعد. انت راه واخا كتصاحب مع واحد الانسانة، مصاحب معاها، كتلاقاو راه كتجيك بواحد الوجه زوين، كتجيك بواحد العقلية زوينة، كتجيك ما عرفتش، كون غير يبقاو بهذيك العقلية اللي كنا مصاحبين بها، كون غير يبقاو ما يخصهم حتى خير. حتى كتزوج تقول صافي راه شديتو، راه غندير ما بغيت، انا نفصل ونخيط نعجن ونخبز نصبن وننشر كيما بغيت في هذا الراجل وفي عائلته، انا اللي غنحكم. انت الناس راك تزوجتي جيتي لواحد العائلة راه عندهم واحد العادات كيعيشوا بها، الا قدرتي انت تدخلي معاهم في ديك العادات مرحبا، بغيتي تفرضي داك الشيء اللي كان ناقصك ما كنتيش كتعيشيه وعاد بغيتي تعيشيه مع راجلك، راه ما يمكنش. شي داك الشيء اللي كان ناقصك انت ديريه بوحدك، خدمي وديريه، ماشي تتزوجي وراجلك يوفروا لك، راه ما يمكنش. حتى هادي ما يمكنش. راه انا ملي درت ديك الدار راه قبل كان عندي نقص في بزاف ديال الحوايج، والنقص اللي كان عندي انا كان في الماديات، ما كانش في عقلي ولا في الجسم ديالي ولا في العادات ديالي، ولا ما كان عندي حتى شي نقص في هذا الشيء. كان عندي نقص في حاجة وحده هي المادة، ما كانوش عندي الفلوس. ولكن ملي خدمت وتعبت ودرت الفلوس بغيت نعوض داكشي اللي كنت كنحلم به. حنا ملي كنا ساكنين في دار عادية راه فيها 3 étages، الوالد كان موفر لنا كلشي، خوتي ما كان خاصهم حتى شي خير. ولكن انا كانوا عندي احلام. شنو ندير؟ هو انني نعيش في واحد الدار فيها جرده، كنت كنتمناها وانا صغير. ملي سهل عليا الله خديت ديك الارض، خدينا ديك الارض بنيتها على ذوقي، درت الجرده اللي كنتمنى، درت la piscine نشوفو واخا ما نعومش فيه، غير نشوفو، غير نوض في الصباح ونفطر قدامه، راه حلم بالنسبة ليا هذاك، ويكون ديالي، ماشي نمشي congé ونكري la piscine وندير داكشي، لا يكون ديالي. انا ملي وفرت هادشي كامل عاد قلت نجيب بنت الناس. ايوا ملي جبنا هاد بنت الناس في الاول باش تعرفت عليها ما كانش كتجي للدار، وانا من عادتي منين نتعرف على شي بنت قصد الحلال ما تنقولش لها اش عندي واش عندي واش عندي، حيت كاين واحد النوع ديال الرجال الا كيتعرف على واحد البنت وانا خدام مزيان وكنتوشي مزيان وعندي الدار وعندي الطوموبيل وعندي الرصيد في البنك وعندي وعندي وعندي، اي وحده غتقول لها هادشي هذا ولو ما تكونش ناوية الزواج غتولي ناوية الزواج معاك، لانك انت بالنسبة لها فرصة ذهبية، دجاجه بكمونها. يعني باش تعرف بنت الناس اللي باغا الزواج والمسؤولية والحلال وكل شيء، راه ما خصكش تقول لهاش عندك، خاصها تعرفك غير انت شكون انت، انت كيفاش كتفكر وكيفاش عقليتك، كيفاش قلبك، كيفاش بزاف ديال الحوايج، انت كشخص. وهذه هي الفكرة ديالي. انا ملي تعرفت عليها ما قلت لها لا عندي لا عندي لا عندي لا عندي، خدام واحد الخدمة راه حنا غاديين بخير. ملي كنتلاقى ما كنديش طوموبيل، ملي كنت مصاحب معاها ما عمري ديت طوموبيل، كنمشي في الطاكسي تنبين لها بلي انا راه ما عنديش باش نلقى انا هذيك البنت اللي غتقبل عليك، déjà انت كفقير ما عندكش. حاولت بحال هكا في الاول، البنات ما كانوش كان عينيهم كبار، كيقلبوا على واحد طوموبيلتو واحد بدارو واحد. كنت كنتعرف عليهم تنقول لهم ناوي المعقول نتعرفوا ولا سهل الله وتلاقينا وتفاهمنا راه غادي نكريو شي دويره، ولا تسكني معايا مع والديا، راه عندنا واحد الدار صغيرة وهادي وعندي بيتي فين كاين وفين كاين. اغلبية ديال البنات ما كانوش يقبلوا، ولكن كون قلت لها عندي وعندي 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 غتقبل. اذا هادي ما باغاكش انت، باغا اش عندك، باغا فين تعيش. هي عندها واحد النقص ولكن ما خدمتش عليه باش توفر لراسها داك النقص اللي كان خاصها وهي صغيرة. لا، الفكرة ديالها غتزوج وتعوض داك النقص اللي خاصها، يعني خاصها واحد يعوض لها داك النقص. اذا ما خاصهاش راجل في حياتها، حب ومسؤولية وزواج وحلال ووليدات، لا، خاصها واحد يوفر لها داك الشيء اللي خاصها هي. فهادي ملي تلاقينا الاولى قلت لها ودي غنسكنوا مع دارنا، عندنا واحد الدار صغيرة وهادي، لا وانا باغي واحد بدارو وهادي، وانت خدمتك شوية قليله وال salaire اللي قلتي لي ما غيكفيناش وهادي. مشات بحالها، قلت لها الله يسهل عليك، الله يجيب لك داكشي اللي بغيتي. المهم هادي اللي تلاقيت بها قلت نخرج شوية من داك، فعلا داكشي اللي كنت تنقول دار صغيرة ونسكنوا في بيت وال salaire ديالي صغير على قد الحال، وعندي موطور كنمشي بيه ونجي للخدمة، بلا ما نبقى نقول هادشي. تعرفت على واحد البنت، بقينا غاديين، جات بواحد العقلية ديال ناكل معاك غير الخبز والماء، ناكل معاك غير الزيتون، الدجاجة، يعني نعيش معاك كيف ما كان الحال. وبقينا كنتعرفوا بشوية بشوية. قلت لها واحد النهار نديك تشوف الوالدين، ودينا شافت الدار، شافت الفيرما، شافت ملي كنت غنوصل، جينا في طاكسي، ملي كنت غنوصلها عاد هزيت طوموبيلتي ووصلتها، يعني صافي راه السيدة راه بدات كتشوف شنو كاين. وتزوجنا، درنا الحلال، صافي سكنات معنا. قلت لها ودي ما نولدوش دابا، نتسناو. نعرفوا بعضياتنا مزيان، لان المصاحبة ماشي هي الزواج. شحال من وحدين تيكونوا مصاحبين، تيكونوا متفاهمين، حدهم كيتزوجوا كيبداو المشاكل، لان العقلية كتبدل. ديال من؟ ديال المراة. هو راه كيبقى في نفس العقلية، المراة كتولي متسلطه من بعد. في كنتي مع من هضرتي، وهادشي ما كانش تقولوا ملي كنا مصاحبين، في كنتي ومع من هضرتي وشكون عيطك وفين تعطلتي وفين جيتي وفين مشيتي، هادشي ما كانش تقول لنا. كانت تتوجد لك انها غتشدك، وملي شداتك جاب لها الله شداتك، وهي راه ورقة ديال العقد ديال الزواج كما سينينا عليه، راه نقدروا نسينيو على ورقة اخرى سميتها الطلاق، راه ساهله. ولكن ما تيفكروش هما في هادشي، قالت صافي تزوجت راه شديتو. ايوا بقينا ساكنين في هذيك الدار، كنمشي للخدمة كنجي، درت لها هي يا salaire ديالها في الدار، قلت لها انت الا كنتي محتاجه الفلوس ولا شي حاجة من شهر لشهر غنبقى نعطيك هاد البركة هادي ديالك، ديال الحمام، ديال حوايجك، ديال ماكياجك، داكشي اللي غيخصك شريه، داك ال produits ديال التجميل ديالك وداكشي، ما تحتاجي حتى شي حاجة. الا كنتي غتخرجي تخدمي على ود هادشي انا نعطيك هذيك البركة. الله مسهل عليا، عندي خدمة، التجارة ديالي كتدخل الفلوس، ما غنخليكش تضربي تماره. ولا كنتي غتضربي على ود الفلوس باش توفري لك شي حاجة، انا من شهر لشهر غنبقى نعطيك واحد البركة وقضي بها، ما تعطيها لتا واحد، هذيك ديالك، ما تصرفي منها ما حتى شي حاجة. المصروف راه حنا خدامين عليه، الوالد تا هو راه بتجارته، راه ماشي جالس معايا جالس معايا ولا جالس معاه، هذيك دارنا انا وياه، الدار ديال الوالدين ديالي، ديال كلشي، ديال خوتي، ديال العالم كامل، واللي جا مرحبا به. راه جات خالتي وراجلها عندهم بيتهم فين يجلسوا حتى السيمانة 15 يوم، ما عنديش المشكل. حنا عزيز علينا الناس، عزيز علينا التجمع، عزيز علينا نكونوا مجموعين، هذه عائلتنا. هي مع المدة ما بقاتش باغا دوك الناس تشوفهم، قالت لك اسيدي هذه داري، هكاك دارك، ايوا انت مراتي، اذا راه دارك كيما دارهم هما راه دارك انت، كيما دارك انت راه دارهم هما. قالت لك لا سيدي انا ولا والديك. وقلت لها هاد السؤال اللي طرحتي راه ما صعيبش، راه الجواب ديالو ساهل. قالت لي شنو هو؟ قلت لها والدي راه هما اولى، واش انايا غادي نبدل والدي بوالدين اخرى؟ راه ما يمكنش. Par contre انت غادي نبدلك بمرة اخرى، ساهله، حاجة ساهله هادي. قلت لي شنو؟ قلت لها راه هادشي اللي كاين. واش انت طارحه سؤال ما كيتقالش اصلا وكتقلبي على جواب معاكس؟ راه ما يمكنش نقول لك انا الجواب اللي بغيتي انت. راه قلت لك تنبغيك وداك الشيء علاش تزوجت بك، ولكن راه ما تنحماقش عليك لواحد الدرجة صافي غادي نسمح في والديا ونسمح في اللي ولدوني ورباوني باش نشدك انت. راه ما يمكنش، واخا نكون والد معاك 16 راه ما يمكنش. راه هاد السؤال اللي طرحتيه تطرحوه بنات الحرام، بنت الناس راه ما طرحش داك السؤال. انا راه التليفون ديالي ملي كنحل الواتساب وتنلقى الميساجات تنقلب على الوالدة فينا هي فيهم، هي الاولى غنجاوبها. ما كانش الوالدة كنقلب على اختي، ما كانش اختي كنقلب على اختي الاخرى. عندي ثلاثة ديال الخواتات، وحده فيهم الا كانت مصيفطه غنجاوبها. ما كانوش دوك ثلاثة الخواتات عاد غادي نشوف مرتي واش مصيفطه message عاد نجاوبها. كنسبق، الا سبقت العيالات الام والخواتات راه هما الاولين. Quand même انت راه سبقتك على الوالد، راه ملي غتصيفطي انت الوالد وانت message راه غنجاوبك انت وغنجاوب الوالد. ولكن الا كانت الوالدة مصيفطه message راه غنجاوب الوالدة قبل منك، ولا ما كانش الوالدة وكانت اختي اللي مصيفطه message راه غنجاوب اختي قبل منك انت. يعني في النساء راه الام والاخت عاد المراة. انا هكا، وتا ولادي بغيتهم يكونوا هكا، تا خوتي بغيتهم يكونوا هكا. هي براسها كتصيفط لها امها message وصاحبتها كتجاوب صاحبتها قبل امها. تنقول لك كتعطي الاولوية لصحابتك قبل امك. كتقول لي امي ما غاداش طير، راه غادي، لا امك واحد النهار غطير ما غتلقاياش. ولا كان داك ال message اللي مصيفط لك اجي عتقيني راني طايحة في بير، ولا اجي عتقيني راني طايحة في شعله فيا العافية، ولا اجي عتقيني راني تسممت، هي ما غتجاوبها تلقاها ماتت. اذا ملي غتقول لي انا ولا امك، راه امي اللي ولداتني وتعبت عليا ورباتني وباعت رزقها باش تقريني، وباعت الارض اللي ورثتها على والديها باش تشري لي انايا. باش تكلف بيا، باش تشري لي داكشي اللي بغيت. غتجي انتي ما خاسرة عليا حتى ريال وغتقول لي انا ولا امك، بطبيعة الحال غنختار امي. واش انت مريضه؟ وهاد البنات اللي كيطرحوا بحال هاد السؤال، راه واخا تكون ما عندكش امك غتغلط وتقول لك انا ولا امك، قول لها امي. غتكون الام ديالك الله يرحمها ماتت، قول لها غنختار امي. هو داكشي اللي درت، قلت لها بنت الناس باقي ما والدينش، جمعي حويجاتك نديك لداركم وبيناتنا المحكمة. اش كتقول؟ قلت لها هادشي اللي كاين، تي جايبك الطمع ما جايبكش الحلال. هذا علاش طلقنا. واي واحد كيسبق مرتو على والديه راه سرو ديك المراة يستاهلها، يستاهل انه يكون مجوج بعقرب.